عربيتك مش خلينا نسترزق. حقيقة أنا حسيت من أحلى بيوت من راس بيروت سارقينهم نحن. لا جبناهم. ليك مش هين؟ هين؟ ايه ايه هيدي بتمشي للهين. ليك مسيو، بس هيدي الركوة ست زلفة شمعون. قرب شوفها. بدي هون، إذا عندك هون باخذ هون. ليك تكرم عينك بسوق. عذبتك يا مدامتك. طخ. ليك الله مسيو، بسوق الأحد بكرة عنا هيدي المدقة اللي بدك إياها. نحن مهباج وهيدا، نحن بنفرش بسوق الأحد، بس هلا خلينا شوي هون. هيدي كميل شمعون شرب فيها قهوة. شرب فيها قهوة كميل شمعون. أنا جدي سليمان بيك فرنجية، شو بدي بقى بكميل شمعون؟ إيه قلنا الشرف مسيو، بس 20 سليمان بيك 20 دولار يا بلاش. شو بدي فيها؟ والله حلوة على بكرة على الصينية. هيدي بلمعة منيحة ب 20 دولار. هيدي قد ايه بتحسبي لها إذا قامت لمعة؟ هيد ب5 دولار. 5؟ ايه. طيب منروح معك منبسط عندك. منروح معك. فيكم. إذا بتحب تاخذنا معك. حضرتك وين ساكن؟ يسوع الملك حده. ليك هول ركوتين إذا ليك مسيو قرب شوي لفرجيك إيدك. ما بيهمني الأمر. إذا هون عندك بشتري واحد. عندي بس تتفق أنا وياك، قرب لي. لا خليني. لكن نحن بنشلك إياهم. هول بقد ايه؟ 15. والصين مع الصينية؟ مع الصينية تكرم عينك. 15 كله؟ ايه. بس هيدا غير لون هيدا، فيك تجيبي صينية نفس اللون؟ ما تعطل هم، هيدي من لونهم. لا بس بدي هاي من لونهم. طيب بتعمليهم ب10؟ يعني بدون هاو. ايه هولي. ايه هول ب10 بقبل، بس بدي دولار. اشتري مني 3 هودي 3 ب10 دولار. لا بدي مع اللون الصينية. معي 100، رح فوت اصرف وجاي. طيب فوت اصرف وما تتأخر مسيو بده يفل. وين هو الشاب يلي مستعجل تبع ال truck؟ وين هو؟ يعطيكم العافية. انت وين هو جاي كاميون؟ وين هو؟ شو سعره هيدا؟ اشتري هذا 7. لا بدي افل، بدي فل. خلينا بس نشتري دقيقة. دقيقة بس لنشتري دقيقة. هاي ب10 دولار. وين هو؟ شو في عندكم اشياء قديمة؟ اشياء؟ شو في عندكم اشياء قديمة؟ يلا هيدي تبع كميل شمعون. قد ايه حقها؟ هي 20 دولار. الله 20 دولار؟ تكرم عيني. عيط له عيط له عيط له عيط له. هيدي كاميرا خفية. بدنا نصورك على التلفزيون. مدام أنا أتقل انحسيت سارقينهم من راس بيروت ولا ما بدي. تفضلي. لا ما بدنا نقيمهم، نحن عم نبيع، بدنا نسترزق. حبيبي هيدي أتقل انحسيت من أحسن بيوت من راس بيروت سارقينها، بدنا نبيع. حبيبتي هيدي جبناها من احلى بيوت راس بيروت. okay بس بدي اطلع بسيارتي، بدي امشي. ايه بس شوفي هيدي ما بدنا نبيع. ست زلفة شمعون بس انا ما بهمني هيك قصص. تاخذ العقل. لك هاي شو حلوة، عبكره الصبحية انت وجوزك بتشربي قهوة ولا نسكافيه الحمد لله. اذا عذبك جوزك ميرسي، بس فيني اخذ جيبتي لامشي؟ ايه تكرم عينك، بس دقيقة لنبيع قطعه نسترزق. لا ما فيني، ناطرني ال mécanicien. ولو نحن بنصلح لك اياها. ولو بدي امشي كثير مستعجل. عم اقول لك زلفة شمعون شربت فيها قهوة كل يوم. دقيقة صفته لحقته تحطوا اغراض عليه؟ انه قلنا نحن بنسترزق يعني، لكن طيب بس لنبيع مسيو اعملي معروف، بس لنبيعه. هلا عن جد هيدا 20 دولار. ايه شو عم بمزح؟ طب بدي هلا 20 دولار؟ ايه يعني شي 12 دولار بننزل لك اياها، هيك هيك جايبينها من هلا. بدها تنظيف منيح، بدها تنظيف، نظفها بحامض. خيي وين مسؤول هون؟ ما في حدا مسؤول بال charcutier؟ هيدي ما بخرب. مدام ما تكرم عينك، هلا بنشيلهم، ما تتعذبي وتروحي وتجي. مدام بدي امشي مستعجلة على الدقيقة وقتي. بس انه حدا بيسمع كميل شمعون وما بيشتري؟ بتاخذ العقل. عمالك عليهم يا تعبانين فيهم حبيبتي نحن. مدام ما لك حق تحطي تتبسطي على الجيب تبع حدا غيرك. ولا؟ يعطيكم العافية. ميرسي. ليك هولي من احلى. تفضل استاذ، احلى نحشت من احلى بيوت من راس بيروت سارقينهم. لا مش سارقينهم، جايبينهم من احلى بيوت. لك هيدي ما بستعملهم ستنا، بس هيدي زلفة شمعون كنت تشرب كميل شمعون كل يوم فيها. سامحيني و20 دولار. ما بحب، بس مهضومة الفكرة، كثير مهضومين، بس أنا ما بستعمل هالقصص. حلوة وحدة بالبيت، إيه؟ تنحط على الرف. هاي ب10 دولار. لا جايبينهم، شو سرقة نحن؟ هاي شو سعرها؟ جايبينهم من أحلى بيوت. هاي 10 دولار، 10 دولار بتحطها على الرف. شو بعمل لك سعر؟ 7 دولار. يلا مشيها. هيدا بيروح هيدا؟ ايه كله بيروح بحامض، فركم بحامض. وهي شو هاي؟ لكي هاي هاي شو هاي؟ هيدي للفحم هون بتشوي عليها بالشتاء. بدك مدام دغري. ليك ليك هاي شو حلوة، زلفة شمعون كانت تشرب كميل شمعون. بكرههم السياسيين. لا هيدي طيب نسيناك اياها. هاي من 6، هاي من 6. okay بس من خدها ب7، خدها ب7 دولار، مش كثير 7 دولار. شغلوني معكم؟ بس دولار. ايه ليش؟ قبضنا حقها. الله يرزق. بعنا تفضل، عم نمزح. لا شو هي؟ كاميرا. كاميرا. وين الكاميرا؟ في كاميرا. هونيك هونيك في كاميرا. كثير طولت بالي عليكم. هون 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 كاميرا. لا لا طولت بالي عليكم.